وداعا للمازوت وللبنزين بسوريا. من بعد هلق بدنا كل سوريا تركب هيك مواتير. حابب تعرف كيف وشلون وش قد السعر واشو هاي المواتير؟ تعال معي، تعالوا. بالنسبة لهذا الميتور الكهربائي يا جماعة اللي بيحتاجه كل شخص إن شاء الله تعالى، ما بتلاقوه غير في مدينة الدانا وعند شركة نجد والنجم يا جماعة. بداية رح أحط لكم سعره، بس لنشرح لكم شوي عن مواصفاته. طبعا بطارية ليثيوم، بالإضافة بالشحن الوحدة 90 كيلو، بالإضافة سرعته 100 يا جماعة. اللهم صل على سيدنا محمد. بالنسبة كمان فريمات servo، وأيضا كمان في عندكم كبسي أراني، يعني أنت بيرو معك لورا وبيجي معك لقدام بكبسي، مصفح، دواليب tubeless، جهاز انذار، اللهم صل على سيدنا محمد، شاشة ليزريه، اضويه زينون، طبعا بشكل كامل ثقيل. يعني هذا موتور الضلع يا جماعة يلي بيحتاجه ان شاء الله تعالى اي شاب. بالنسبة لسعره يا جماعة الخير، هذا كان سعره 1100 دولار، وهلق بمناسبة الخصم يلي قدموه صار بسعر 990 دولار. طبعا في عندنا ارخاص بهذا الفيديو رح اعرض لك اياهن. بالنسبة لهذا الموتور يا جماعة في منه موديلات، الوان يلي بتخطر في بالك. يعني تعال هون شوف لي على هيك ترتيبي، ضبع اسم على مسمى. يعني انت بتشحنه لمره واحدة بمشيك 90 كيلو متر، يعني بياخذك من هون لحلب مرتين. وبالنسبة يا جماعة لهدول المواتير اللي شفتوه الاول وهلا حضرتكم هذا الثاني، في خدمة توصيل لكل الانحاء السورية، لكل المحافظات ولكل ان شاء الله تعالى المدن. بالنسبة.